هاي طوقي، يعني هاي طوقي خالص. احمد شلح طوقه صار طوقي. سلام شباب، جيناكم تحدي جديد غريب عجيب، اول مرة راح تشوف التحدي باليوتيوب. التحدي كالتالي، انا واحمد انا واحمد يسرا، تعالوا وقفوا وقفوا خلينا نحكي. التحدي يا شباب هو التحدي الشلح، مين فينا بيقدر يشلح بالثلج اكثر؟ ثيابه. okay ايه، بنبلش بلبسنا من الاول، كل واحد بنزل قطعه لنشوف اخر واحد يبلش اول. اسمعي، قربي لهون لنشوف مين اخر واحد بيتحمل يشلح. يلا كومبون yes. انا برا. يلا يلا تفوت شاهد، تفوت شاهد، انا فات شاهد، فوت شاهد، شاهد بعرف انت، فوت شاهد. حجرة ورقة مقص. كفو كفو، ربحتي وخسر. يلا احمد تعي لهون. هلا رجعنا ورا صورة سوا. عم بنزل طالع على الكاميرا. okay احمد انت اول، انا الثاني، هي الثالث، كل واحد بلش بقرا. يلا روح لشوف. لا لك اول شيء كممتك يا خالو، ليش ما شلت اول شيء كممتك؟ يا حبيبي يا اخي حطها على الارض، انا ما بحسن اشيلها. وين الارض يا زلمة؟ والله غلط. يلا التحدي مين بيشلح ثيابه. يلا يلا ثاني مين؟ حمودة. كثير شلح، كثير شلح، ايوه. شفت شفت الغدار؟ كثير شلح، كثير شلح، ايوه كثير شلح، كثير شلح. يلا روح. يلا دورك. يلا هلا دورك. نعم الشغلة هيك ندالي، انا اكبر ندل. يلا نشوف. دوري ها؟ يلا دورك. يلا العب، انا اكبر ندل. يلا يا حبيبي دورك. اها ساعتي، بشلح ساعتي انا، بشلح ساعتي. مسخرة ما بصير هيك، مسخرة هاي. يلا دورك، يلا دورك. إيه ما بصير يا زلمة، مسخرة اسمع يا زلمة. okay دورك. يلا لا ليش لبست كمامة يا حبيبي؟ ايه عسل انا يا زلمة. كثير شلت، كثير شلت. يلا دورك. كثير شلت، كثير شلت. برد برد. يلا شو بدك تشلحي لنا؟ وين؟ شو بدك تشلحي لنا يعني؟ شو شو؟ ابو حلا. ابو ايش هال؟ يا محمد على الخدعة. شو عليك؟ ليش ضل اشلح؟ اشلح شاطك خال احمدو. بس تحكي. مثل ما انت تتنادل هو تنادل. يلا العب. الندالة لها عنوان. انا جي، انا جي، انا جي. يلا صار دورك يا حبيبي. اسلح. لا عم. تمام انا كمان. انا راحت نيتي لبعيد. انا كمان راحت نيتي. راحت نيتي للغيب، للغيب جابوا لي اياها. سلحت. إيه هيك لازم. هلا خلص لو كل واحد نفس الشيء. بعد شوي بقلد انت. لا لا لا. هاي طوقي، يعني هاي طوقي خالص. احمد شلح طوقه صار دوري. جاكيت وصلت للجاكيت مثلي انا وصلت له. يا لطيف برد يا زلمة. ابو هاي تجمدت خالص ها؟ انت اليوم الله يرحمك انت كثير كويسة. شلح. يلا انا، يلا انا دوري دوري ها؟ لا لا ما لا تشلح انت، مو تشلح الموبايل. لا لا ما بصير. مو تشلح الموبايل، انت تشلح. مسخرة. يلا شلح. اذا اعطيتك شيء خفيف تشلحه يا يلا سلاح انت دورك روح. هاي جرابي. okay روح شلح الجاكيت. oh my God يا شباب. oh my gosh. طيب دورك. انا دوري. ايه. oh my gosh، oh my gosh، oh my gosh. طيب شوف ضل، شوف ضل. يلا شلح. انا بردان من الاول، انا اكثر واحد فيكم بدي. بس اثنين سوا. ما دخلك، ما دخلك، لا ما دخلك. لا لا عادي عادي، ما بصير كمان شلحة الخفافة. مو وحده وحده، انت ما تحط رجلك بالارض. لا اشلح انت، اشلح يلا. oh my gosh، يعني طفي طفي كني هذا. طفي؟ لا شغال. ها؟ شغال. يلا هاي. بس ما ضل فيه شاحن ها؟ جرابي حلوبي. صار جرابي. ليش عادي عادي خليه يسمع. كفو المسبح. انت هلا. يلا دورك. شو هاي؟ خلص شوي رح يصير فوق. يلا شو خففتين سوا الغبي. يلا راحت عليك. يلا دوري دوري دورة دورة يلا. لا ما بصير. لا لا لا. الله، هذا ما اسمه لعبة، هذا اسمه عقاب، هذا عذاب القبر. إيه لسه في عقاب كمان؟ يلا احمد دورك. دوري ها. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. يلا بهدلنا اليوم. اشلحوا كله، اشلحوا ما بصير. اشلحوا اشلحوا يلا يلا يلا. اللي هيحجز حاله بالعسكرية كل واحد ها؟ هو راح سوى سعودة. يلا دورك. راح اشلحها. لا بطل. لا. سحب. شو؟ هي انسحبت، ضل انا واحمد. اوه. wow لا نزل من جدك جد. كفو. نزل من جدك جد. امسكي امسكي هي انسحبت. امسكي. معك هي، دفي ايدك فيها، دفي ايدك فيها. يلا حمودة. يلا يلا يلا. بس انا وانت ضلينا؟ يلا. انا شوي ما هذا. يلا دي انا مثلك انسحب يا زلمة. انسحب حمودة انسحب. لك اجري اجري. لك دي اخي انا مثلك. يا لطيف. حمودة كبرت برد. اسرع اسرع اسرع. لا سوق سعودي. لا لا ما بحسن والله، ما ايدي ايدي جمد. يلا ها. البرد. يلا خدعتك خدعة. خدعتك. شلح البنطلون يا جماعة. يا ستاير. طلع البنطلون. يلا ما بدك تشلع لا. ما ضل شيء، ما ضل شيء يا الله. بدك تشلع. برد برد برد. يلا حمودة دورك. شو وين وصلت؟ سوق سعودي امسكي شوي بس دقيقة. انا انسحبت. عذاب القبر. يلا انا كمان. ابوي انا اجري ما انا ما احسن ها. طفي الفيديو.